السلام عليكم الخوت، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم الكماله ديال الفيديو الاخير، الزواقه الثالثة ديال الحرير، وندوزو معكم لهذا الفولار اللي كيجي الارض ديالو كحلة وفيه بزاف ديال اللوينات متناسقين كيمشيو مع بزاف ديال اللبيسات. وندوزو معكم لهذا الفولار اللي كتجي الارض ديالها بيضاء داخل فيها بزاف ديال الالوان. والناس اللي كيسولوني على الموقع بالضبط اولا معلومات وحدين اخرين، راه دائما كنخليهم في اول commentaire ولا في اخر الفيديو. وندوزو دابا لهذا الفولار اللي فيها حتى هي الموف والارض، دائما الارض بيضاء والموف واللون ديالها. وكاين هذا اللون هذا اللي كيجي زيتي، داخل فيه الزيتي، داخل فيه الموف، شوية ديال ال pistache. والخوت راه ما كاينش غير الحرير، كاين lycra، كاين الكريب وبزاف ديال الموديلات اخرين. وندوزو لهاد الفولار هادي اللي كتجي حتى هي الارض بيضاء داخل فيها ال gris، شوية ديال الموطارد. وكاين هاد الفولار هادي حتى هي الارض بيضاء. دائما الخوت الارض بيضاء راه شي لوينات اللي مبدلين في الارض. هذا كيجي فيه ال bleu jean، شوية الكاشيري، وهذا حتى هو راه الارض بيضاء فيه داخل فيه شوية ديال الزيتي فاتح. وندوزو معكم لهذا اللون اللي تيجي الارض ديالو كحلة. كاينين جوج الوان، الاول وهذا اللي دابا فيه اللون الارض كحلة وفيه ال bleu marine، bleu roi، شوية الزيتي مخلطين فيه الالوان. وهذه الفولاره الاخيرة اللي بقات لينا في هذه السواقة، هذه كيجي الارض ديالها شوية blanc cassé داخل معها شوية الصفر وال pistache. والخوت كما قلت لكم كنخلي المعلومات ديالنا في اخر الفيديو. كنتواجدوا بسلة، كنبيعوا بالجملة والتقسيط. والسلام عليكم.